يا جماعة أنا ساعات كده بزهق من الشغل الروتيني وبسيب نفسي كده أشتغل عشوائي. المرة دي لقيت شوية سلك أسود وقلت أجرب أعمل منهم خواتم بسيطة. طلعوا مش عاديين خالص. تعالوا كده بصوا معايا أول خاتم. ده أول واحد، بسيط بس فيه لمسة شيك جدا، ينفع يتلبس كده لوحده أو مع كذا خاتم تاني في بقية الإيد. بصوا كده اللفة معايا، بس هي مجرد بس شكل حلزوني، بس بنلفهم على حمل الخواتم عشان ياخدوا شكل الصباع. بس طبعا مش ينفع نسيبهم كده مدببين، ممكن يعوروا او ينتشوا في الملابس. فبس بناخد طرف السلك وبنديله كده دايرة صغيرة، لفة صغيرة بالزرادية الملفوفة، وبنعدلها. وبرضو الناحية التانية نعمل نفس الحركة زي ما انتوا شايفين كده، بقى شكلها لطيف. ايه رأيكم؟ تهيألي ده أسرع وأسهل خاتم ممكن يتعمل. الخواتم اللي انا لابساها في ايدي العقل ديت انا كنت عملت لكم فيديو بيها، النحاس الاحمر، هتلاقوه برضو الفيديو التفاصيل بتاعته. بصوا كده، ده اول خاتم معايا، حلزوني بسيط وشيك وشكله سهل جدا، ومفيش اسهل ولا اسرع من كده. كده ندخل بقى على الخاتم التاني. اما ده بقى حبيته جدا، حسيت كأني بلفه كده وانا سايقة مشاعري على السلك. بصوا، طول السلك طوله تقريبا 12 سنتي. بنقصه. لا، هو دوت تقريبا 20 سنتي. بس بنعمل نفس الموضوع حلزوني على الحامل، بس انا المرة دي مطولة في السلك حوالي 20 25 على حسب ذوقك، علشان انا عايزاه كذا صف فوق بعض. هتشوفوه دلوقتي في اللبس عامل ازاي. عايزة الشكل الحلزوني يبقى اكتر من اللي قبليه، يعني اللي قبليه يا دوبك خد لفتين. انا بصوا ده كام صف، كام صف في اللفة. بس كده ثبتهم عشان ياخد شكل الدائري على الحامل، ونفس اللي عملته في الخاتم اللي قبليه. همسك الطرف، الف لفة صغيرة، دايرة صغيرة بالزرادية الملفوفة زي ما انتوا شايفين كده، وهتشوفوا في اللبس جميل جدا وشيك جدا. الاولاني سيمبل، كانت لفة واحدة. التاني دوت حوالي 6 لفات. السلك تقريبا 30 سنتي. بصوا في اللبس ده كده خلاص، ده تاني خاتم. بصوا في اللبس هلبسه دلوقتي، بظبطه الاول على الحامل عشان ياخد شكل الدايرة مظبوط. ايه رأيكم؟ مفيش اشيك من كده ولا اسهل من كده. لو ده شكله نهائي، ممكن نلبسه في الخاتم في اي صباع على حسب اللي انتم مرتاحين فيه. كده خلصنا ختمين. ايه رأيكم؟ يلا بينا نتجهز للتالت. هنا جبت برضو لفة الواير الاسود، وتقريبا حوالي 15 سنتي. 15 سنتي. انا صغرت هنا، لا 10 سنتي. انا صغرت هنا لان انا عايزاه عقلة، او هتشوفوا دلوقتي هعمله شكل ازاي. عايزاه خاتم عقلة مش خاتم في الصباع الكبير. فكانت الطول 12 سنتي، من 10 ل 12 سنتي، مش اكتر من كده لان ده عقلة زي ما انا قلت لكم. عملت قبل كده فيديو تشكيلة خواتم عقلة من النحاس الأحمر، ياريت تشوفوه. متنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة عشان يوصل لكم كل شغل جديد يخصني.
القناة دي قناة تعليمية، بعمل اكسسوارات بواير النحاس بأسهل طريقة ممكنة، ممكن أي حد يقدر يعملها ويشكلها على حسب ذوقه. سهلة وبسيطة خالص، وممكن لو حد برضو عايز يعمل كمشروع القناة دي هتفيده جدا. ايه رأيكم؟ سيمبل جدا وبسيط، شبه الشخص اللي بيحب كده يبان، بس أول ما تشوفيه اللي يحب مش بيبان، بس أول ما تشوفيه تحسي فيه حاجة مختلفة. الشخص اللي مش بيحب يبان فبس ده لما بيبان بتحسي كده في حاجة مختلفة. ده تالت خاتم كان بسيط جدا كده. احنا عملنا مع بعض 3 خواتم في أقل من 5 دقايق. بصوا هنا قطعة الواير الأسود هنا هقولك كام سنتي بالظبط، 20 سنتي. هنا قطعت قطعة تانية واير النحاس 20 سنتي. بصوا بقى الجمال، برضو نحطها من النص كده ونعمل حرف الاكس. اكس يبقى عكس بعض، مش يلف على نفس الصف. بصي بقى انا رجعته هنا لورا ازاي، بصي التانية. بحاول هنا اعمل خاتم دوت بيبقى مناسب لجميع المقاسات، اللي هو ده بتضيقيه وتوسعيه براحتك. وعايزة اعمل لكم فيديو لوحده لطريقة عمل الخاتم المناسب لكل المقاسات. يعني انت لو عارفة مقاسك اوكي، انما لو عايزة تبيعي كمشروع فالطريقة دي انسب ليكي، علشان اللي يجي يشتري الخاتم بتاعك يبقى ايه، مش هيقولك لا ده مش على مقاسي. لا، الطريقة ديت تخليكي تضيقي وتوسعي براحتك. بصوا هنا انا خليت واير طرفه قصير، هنعمل فيه دايرة صغيرة بس لتحت، مش هنلف كتير، حاجة بسيطة. والطرف التاني هنعمل اللفة بتاعتنا اللي احنا متعودين عليها. اللفة التانية هنقعد كده نمسك طرف السلك ونلفه. بصي لفات جميلة جميلة، كأنك بصي فروجيه، تحفة. يعني الاسود ده عجبني قوي. بحب دايما اكمل بايدي عشان الزرادية متعلمش في الواير لانه حساس جدا، فبس بعمل البداية وبكملها. ايه رأيكم؟ ده كان شكله النهائي. ايه رأيكم؟ كده احنا عملنا 4 خواتم مع بعض، 4 خواتم. بسيط وسهل، سيمبل، ينفع خروجات بالليل في سواريه، وينفع يتلبس لوحده، ممكن يتلبس مع ال3 التانيين، وينفع الصبح كاجوال.